اليوم جيتكم بغوسيت هايله اللي هي ديسباسيتو. هاد الديسير ولا الكاطو بريزيليان اللي دا ان غران سوكسي لاني باسي. انا هاد المره حندير لكم ديسباسيتو انديفيدويل اللي كانت طلباتو مني زبونه كانت راح تسوتني. دونك جاي ليدي ولي ندير لها خبزه هكذا نقطعوها، درت لها دون دي بتي رامكان هكذايا كيما تاع لي كوب كيك. نبداو على بركه الله. دونك هنايا عندي 120 غرام شوكولا سوداء ذوبتها، تحبوا ديروا اولي لكم الاختيار. زدت لها 2 مغارف زبده. هنا عندي 120 غرام فارينه، عندي لافاني، عندي ان كوياره كافي تاع لا لوفور، هنا عندي 2 مغارف تاع سكر، عندنا 2 حبات بيض. هذا فيما يخص لاباط اللي هي لاباط تاع براوني. ومن بعد عندنا تاع لامبيباج. دونك هذا الكاطو كيطيب ومن بعد راح نشمخوه. باش راح نشمخوه بالحليب، درت له القهوه، السكر، ونزيد له لا بودر تاع شوكولا انستانتاني. دوك نبداو على بركه الله. هنايا رايحه نضيف كامل المواد الناشفه. دونك عندي لافاني، عندي لا لوفور، وعندي السكر. هنا شفتوا اني ما درتش بزاف السكر لانه الشوكولا تاعي سوداء هذه. دونك هكذايا. هنايا رايحه نخلط، ذوبت الشوكولا تاعي وباماغي. دونك هكذا رايحه نضيف 2 حبات بيض. هذا الكاطو اللي تري ايكونوميك بصح القاعده واش تقول كاين اللي يدير ديسباسيتو يديرها بلا باس تاع جينواز، لكم الاختيار. تقدروا ديروها ايضا بتاع المسكوتشو، ايضا لكم الاختيار. دونك فوالا هكذا. ما تسحقوش باتور لانه براوني ولا لو فوندون شوكولا ما يسحقش بزاف الباتور. هكذا لازم تدخلوا في جميع الجوانب. هنا رايحه نضيف الفارينه تاعي اللي كنت غربلتها. فوالا هكذا توجور من التحت للفوق بلا سباتول. يعني درت الفورنو تاعنا 180 دوغري. دونك على بالكم براوني ما يطلبش بزاف الانقياد. دونك 10 مينوت با بلوس. وكما قلت لكم الاختيار. حبيتو ديروا اون اوتر باز دو غاتو لكم الاختيار. هكذا. دونك هكذايا لاباط تاعنا راهي واجده. هنا راح نبدا نعمر لي مول ديالنا. دونك انا درت هكذا لي مول، تحبوا اللي عندكم تاع الزجاج ولا لكم الاختيار. هنايا سيو ما نعمروش بزاف، ما نعمروش لي مول تاعنا. علاش؟ لانه فيها لا لوفور ونخلو اون كوش لا كريم هذيك يعني لا موس. دونك راني درت لا شانتيي، طلعت لا بودر شانتيي تاعي، طلعتها تري بيان. دونك هكذا سيو ما تقيسوش الجوانب. هكذا با بلوس باسكو راح تنفخ لنا. انا نكمل نعمر لي مول ديالي. فوالا دي مول ولا اون بو دير دي كيسات، يعني دي كيسات سوليد لقيتهم ينباعوا في جولي فيو عند لي غروسيس اي سي تري جولي. ريغاردي كاين بليزيور فوا هكذا. فوالا شوفوا شحال شبان سي بريزونطابل. انا هادي بور لا كوموند تاع اون كليونت، سيتي بور سا سوتنونس. دا ان غران سوكسي ديسباسيتو انديفيدويل ديالي. هكذا نكمل نعمر لي مول تاوعي. ولا عندكم بزاف لي كوموند سادير لا كوموند كبيره تقدروا تدوبليو ولا تريبليو لي زانغريديون. هكذا بعد ما طابوا الكاطو تاعنا البراوني تاعنا طاب، نخرجوا هكذاك سخون. ودوك ناخذ بالوحده اون فا لا بيكي. عندنا بيك فروي ولا كوردون ولا هكذا باش يتشرب لنا هذاك الخليط اللي راح نديرو. دونك ريغاردي هكذا كامل بيكيوهم. ولا جاتكم لاباط نفخت بزاف نقدروا نقصوا لها بالموس هذوك لي شوت. داكوغ هكذايا. صدقوني شحال يجيو شبان وبنان، يعني على بالنا كامل يحبوا الشوكولا. دونك نعاود لكم في هذا الخليط. هنا عندي كاس حليب سخون، درت له نص كاس قهوه سريعه الذوبان، ورايحه نضيف له السكر ايضا 2 مغارف برك سكر. صدقوني انا ما نحبش بزاف السكر. وهنا رايحه ندير شوكولا تاعي انستانتاني تاع نوفا. فوالا باش يجينا تري تري بون. وكاين اللي يضيف شوكولا دايبه، دونك ما حبيتش بزاف لخاطر كنت درت ديجا الشوكولا تاعنا في لاباط في البسكويت تاعنا ديجا وفيه شوكولا نوار. صدقوني شحال تجي بنينه. هنا ندوبوها تري تري بيان ونبداو نشربوا فيها.
نشربوا الكاطو تاعنا هكذا. بسم الله. فوالا قد ما تشربوه مليح. علاش جاي هاد الفكره؟ لانه ديسباسيتو يجي في يديروه في المولا كيك ولا اون بيريكس، وكي تقسميه سي با فريمون استيتيك جو بونس. انا جاي ليدي قلت علاش لا نديرو هكذا كما يقولوا اللهم زدنا علما نافعا. وانا نحب نبارطاجي معكم كامل لي زاستوس، ان شاء الله تكون صدقه جاريه عليا. فوالا هكذايا. هنا نخليه لو طون يشرب. هنايا عندي لاموس، دونك لاموس تاعي لاموس تاعي وشوكولا. دونك درت لا بودر شانتيي، عندي كيله لا بودر شانتيي يعادلها نص كيله تاع الحليب بارد. ومن بعد تيك انا زدت لها لو بو تاع دانيت شوكولا واحد. دايوغ راكم تشوفوا لا كولور كيفاش جات. تحبوا ديروا كريم ديسير كراميل لكم الاختيار. هنا رايحه ناخذ الوسمو ديالنا لاموس ونحطوها فوق لي كوب كيك تاعنا ولا لو بسكوي تاعنا براوني. شوفوا نعمروها كامل هكذا. صدقوني هذه تري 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 بون. يكون عندكم ضيف ولا في الصيف ثاني في رمضان سهرات رمضانيه ايضا لما لا. هكذا فوالا هكذا. انا نكمل نعمرهم، نخليها تبرد شويه باش ندير لها لا ديكو تاع الشوكولا. دونك هكذا هكذا نغطي كامل لو بسكوي، ما لازمش يبان. دونك راح نشوفوا النتيجه النهائيه بعد قليل. فوالا هاو الريزولتا. راكم تشوفوا ديسباسيتو انديفيدوال شحال جا شباب. هنا ما خليتش بزاف يتبرد لي لاموس تاعي ودرت لي زيكزاك تاع الشوكولا. تقدروا تبودريو لو كاكاو. ان شاء الله هاد الوصفه نالت اعجابكم. نقول لكم نتلاقاو الحصه القادمه ان شاء الله. ما تنساوش لي جيم لي جيم لي جيم وابونيو ما باج سور يوتيوب سمية الخضاري. سلام.